ذيب والله يستاهل. يا ذيب. لبيه. كيف حالك يا ذيب؟ الله يطول عمرك. ذيب انت مبدع. الله يطول عمرك. يعني ما شاء الله قاعد تقدم reality جميل جدا. وش تقول للجمهور اللي ساندك يا ذيب وواقف معك؟ اقول بيض الله وجيههم، والله ما قصروا. وش حنا لولاهم. تكليجه جميل. معلمكم من الليل. وش حنا لولاك؟ وش حنا لولاك. طيب ذيب انت مبدع ونبغاك تستمر على هذا الابداع يا ذيب. ما يحتاج، الله يطول عمرك. بس كان الضيافة من عنده اليوم الاسبوع ذا. اوف اوف اليوم اوف اوف. الله الله في حلقتنا اوف يعني. عاد هذا الحظ. سبحان الله. طيب عموما احنا نمشي لكم اشياء كثيرة يا شباب، ترى على فكرة يعني، على فكرة يا عيني يا شباب.